شباب، اليوم المسواك مخلص واني طاكني الفكر، راح اخذ الجدوره مال البيت كلها واسوي رحله البحث عن القيمة العنيفة. شباب، شوفوا سكايدو جاب جدر اكبر من مال اهل الثواب. هذا الجدر يكفيك سنة كاملة بدون مسواك، تظل تضرط قيمة للصبح. شباب، شو ماكو يمنا؟ بس فكر، خل اجرب اروح المناطق ابعد. اليوم ما ارجع اذا ما جايب قيمة مال سنة لقدام. شباب، دخيل العباس، هدفنا القيمة العملاقة تشبه حتى الحلاقه، واريدها لحميه وجيت بالجدر مثل العفطيه. شباب، صارت بل نعال. ارمى من الشباك. ما ارجع للبيت اذا ما جايب قيمة مال سنة لقدام. خرب ابوي الكواد اذا صدك شمرت روحي بالجدر وبالاخير طلعت شوربة عدس. تريد تفعل الذكاء الاصطناعي؟ وحق جتافات العباس، بس راسل سكو وتصير ترند العراق.